Ça fait une semaine. Une semaine والناس كيعيطوا لي كيقولوا لي الو مون واش دروب شيبينغ مات، واش دروب شيبينغ صافي، واش تدخلنا له حنا عاد مات. والناس مخلوعين. نو شوف، ديجا بور فو راسور نحيدوا هذا الماسك هذا سكي نو سير ا ريان دو تو. دروب شيبينغ ما ماتش، وفهمتيني ما كاينش زعما كاين شي حاجه كيفا انكيتي لي جون ريان دو تو. اللي وقع سكو كاين ديجا نوفيل ان شينوا غادي تسالى تقريبا لو 9 فيفري. كنهضر مع لاجون ديالي اون شين كي ترافاي توجور، هو راه ما راسيش. المشكل اللي كاين سي كو بوتيتر لي ليفريزون غادي يكونوا معطلين شي شويه، باسكو بيان سور كيلكو زوزين سيتي كاين دي بوتي بروبليم في لا لوجيستيك، ولكن دروب شيبينغ دونك ما كاينش ان بروبليم كي فا انكيتي لي جون. الناس اللي خدامين راه خدامين ديجا دوبوي لونطون. اللي ماشي العام الاول ديالهم هذا راه عارفين بين في النوفيل ان شينوا راه كيكون واحد لي ديلي طوال شي شويه، باسكو الناس ما خدامينش حتى هما شادين لي فاكونس. دونك ما كاينش لاش تخلعوا، ما كاينش زعما شي حاجه اللي خطيره ني غير دو تو. ما كنهضرش انا على لو كوتي سانيتير، باسكو انا ما فهمتيني جو نو سوي با سبيسياليست ديال تو سكي سونتي تو، دونك هادي ما كنهضرش عليها اي جو سي با زعما ما غاديش نقدر نهضر عليها. كنهضر اونيكمون على لو كوتي كوميرس الكترونيك. اوتر شوز، شحال من واحد كيسولني واش لي كولي اللي كيجيو من علي اكسبريس او لا من ويش واش فيهم ان دونجي الا جايين من شينوا. با دو تو. لي سبيسياليست ديال لي ميدسان والناس اللي خدامين في لو ام اس كيقولوا بان داك الفيروس ما يمكنلوش يعيش بلوس دو 3 heures sur une surface inerte. surface inerte شنو كتعني مثلا هاد لا سوري سي اون surface inerte ماشي بيولوجيك، ماشي بنادم ماشي حيوان. ما يمكنش الفيروس يعيش اكثر من 3 heures sur la surface ديال هاد البلاستيك ولا الحديد ولا الكرتون. ما يمكنش يعيش فوق منه اكثر من 3 السوايع. دونك il n'y a rien à craindre. En plus de ça لي كولي راه كيجيو في الطياره. في الطياره راه كيكونوا في لاصوت راه فهمتيني ملي كطلع الطياره 30 000 بي راه كيكون الجو بارد شويه، كيكون تقريبا شي موان 50 دوغري. ملي كيكونوا جايين في ليكال ديال الباطويات راه تا هما كاينين باردين. دونك il n'y a absolument rien à craindre. والكولي راه كيتعطل باش يوصل لكم راه تقريبا شهر ولا 15 جوغ، سا ديبون ديال الموين اللي خديتو. دونك il n'y a absolument rien à craindre par rapport لداك لي كولي. دونك فوالا ما عندكم لاش تخلعوا. و الا وقعت شي حاجه و فوالا لاشين تسدات ما بقاتش كتخرج لا مارشانديز، راه سي اون كاتاستروف مونديال. علاقاش راه كاع لي برودوي اللي دايرين بك هنايا فهمتي، كاع هادشي اللي داير بيا انا راه مصنوع في الشينوا. راه الله نتوما اللي واقيلا ما مصنوعينش في الشينوا، هما ما باقي كلشي مصنوع في الشينوا. دونك الا وقع ان بروبليم راه ماشي داك الدروب شيبينغ ديالك هو اللي غادي يكون فيه مشكل بوحدو. فهمتي، راه كلشي كيتصنع تماك، دونك راه الدنيا غتوقف. اوتر شوز، هادي اون دور دو كونتكست ديال الدروب شيبينغ. كاين اللي كيقول لي واش الدروب شيبينغ هاد العام باقي خدام، واش هادشي دوبوي دي زاني والناس كيسولوا نفس السؤال. باسكو شحال من واحد لي فيديو ديالو لو تيتر لا فان دو دروب شيبينغ صافي سالا دروب شيبينغ كل عام كيخرجوهم الناس. سي جوست بور فير دي فيو في يوتيوب، فهمتي، سا ريان افوار افيك لا رياليتي. الدروب شيبينغ ما عمره ما غادي يموت بور لا سامبل اي بون ريزون كو الدروب شيبينغ سي جوست لو كوميرس الكترونيك. هاد لو كوميرس الكترونيك راه كان دوبوي دي زاني وغادي يبقى من هنا لقدام. شنو كيعني الدروب شيبينغ؟ سافو دير كو انت كتهز اون مارشانديز من عند ان شينوا ولا ماشي حتى شينوا، طالياني ولا فرنساوي ولا في اسبان ولا اي بلاد. المهم داك لو فورنيسور كيعطيك لا فوتو ديال داك لو برودوي، انت كتحطو عندك في لو سيت وكتبيعو. اون فوا كتبيعو كتعطيه لوردر باش يصيفطو للكليون فينال. دونك انت تو في ان ترافاي دو ماركتينغ. سي دو سامبل كوميرس الكترونيك، عمر هادشي ما غيتقاضى. والكوميرس راه سي كيلكو شوز اللي كاينه دوبوي دي ميليي داني. دونك راه فهمتي ما عمرها ما غتوقف. دونك فوالا جو بونس كو جي تو دي. Il عندكم des questions حطوهم لي في les commentaires ou abonnez-vous la chaîne et ديروا شي like la vidéo. À très bientôt les amis.